شنو الاكلات اللي عندك يومية؟ عندي لبلبة، شوف اللبلبة. ما شاء الله. هيدي بشكل يومي موجودة عندي اللبلبة. هاي اللبلبه. لبلبة على الطريقة بالعضل. العراقية لو على الطريقة السورية؟ لا لا، على الطريقة العراقية تماما. ما شاء الله. تمام، هيدي اللبلبة. عندنا هون نحن بالسوري بنقلها الفول. الفول. فول نابت. الباقله العراقيه. ايوه، الباقلة العراقية، هي هي الباقلة العراقية. غير الاكلات ايش عندك بعد؟ عندي شاي، قهوة، في نسكافيه، في زهورات، كابتشينو، نسكافيه جولد، هيك مشاريب يعني ساخنة عندي، هالقصص هيدا. اللبلبي العراقي الاطيب لو السوري؟ بس بصراحه. هلا بصراحة نحن ما عندنا لبلبي. ما عندكم سوري؟ ابدا. لبلبي. فلهيك ما راح اقول لك انا الاطيب، لانه اساسا ما عندنا لبلبي. والفول؟ سوريا. الفول نفس الطريقة، نحن نفس الشيء. يعني نفس الشيء. بس عندكم هون انتم شغلة زيادة، واللي هي انه الفول بالدهن. انا لسه ما عملت الفول بالدهن. قصدك فول مقلي. ايوه، يعني هون سمعتهم يقولوا لا. عصير ليمون. طبعا عصير ليمون. في عالم تحب مع بهار، في عالم فلفل، ملح، القصص هيدا. والباقله؟ الباقي تبع. يا هو اكثر شيء عليه الرغبه، اللبلبي لو الباقله؟ والله اللبلبي اكثر. اللبلبي. اللبلبي العالم مطلوبة اكثر، وخاصة هلا هاد ما بلشت الدنيا على الشتاء شوي وصار الجو شوي بارد، فكل العالم عم ترغب لها اكثر. ما شاء الله. ايش قد سعر الماعون باقله؟ 1000. 1000 دينار، واللبلبي؟ واللبلبي 1000. اللبلبي يمكن هنا ما يتقدم وياها الصمون، صحيح؟ بلا. عندي الصمون هم طبعا. وياها. عندي صمون. هم نفس السعر؟ طبعا نفس السعر. لا، الصمون ببلاش هيدا. ببلاش. مجاني. زين، اللي ياكل 10، 20. بالعافية عليك، بالعافية، صحة وهنا. طبعا سعر الباقله ماعون ب 1000 دينار. ايه. وعندنا لبلبي همين. كمان ب 1000. وموجود الشاي والقهوه. مشاريب ساخنة. شلون بديتي بهاي المشروع؟ والله صدفة، كنت عم قلب على الفيس وشفت عرباية معروضة للبيع، وأنا كنت قاعدة بلا شغل، فخطر ببالي إني اشتريها واشتغل هيدي الشغلة، والحمد لله يعني فورا حكيت صاحبها وجبت العرباية فورا، يعني ما ضليت ثاني يوم، اليوم جبتها، ثاني يوم بلشت فورا بالشغل. هم راح يبقى نفس الاكلات وتطبخين بعد اكلات؟ اذا الله راد راح نطور، بس اكيد مع العربايه، بس هيك لحتى الله يرزقني كمان شوي. ان شاء الله بلكي في اعمل كشك، وراح اضيف ان شاء الله شغلات ثانية. عنوان مدخل عين كاوا من جهة فندق لماسو، من شارع 100 يعني. شارع مدخل 100. عين كاوا من شارع 100.